الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله بارك الله. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ما شاء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات لا تبديل لكلمات ذلك هو الفوز العظيم. ما شاء الله.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. لا تبديل لكلمات الله لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ذلك هو الفوز العظيم. ألا الذين آمنوا وكانوا الذين آمنوا وكانوا لا تبديل
صدق الله